هذا كائن صغير كان في بيضة لسه ما فقسش. الليلة مع القصف سبحان الله يعني توقفت الحياة، لكن الحياة ما توقفتش بالنسبة له. هو لسه طلع على الحياة اليوم عشان الحكاية لسه ما زالت مستمرة، الحياة لسه حتضلها مستمرة. هذه قصة صغيرة واحنا لسه عايشين، رغم كل اشي احنا لسه عايشين. هاي الحياة.